هذه كرة خطيرة، انجلاند، الكرة الأولى والجول. ال contrôle والتقدم، يلعب الكرة منتخب أمريكا في عرضية خطيرة بالراس، كرة أولى على في كأس العالم طبعا. العرضية ما جاتش، العرضية لا تجي العرضية، وين الراسية؟ خطيرة، كرة بالساق ضيعها مكاني. الامريكي بدا يدخل في الماتش، تعدى الفترة الصعبة، الفترة الحرجة اللي كنا نتوقع فيها السيطرة الإنجليزية. التسديدة والحارس برشا قريب. ترجع الكرة عن طريق الامريكي، يراود ويشوط، شوط يا يونس، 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 الكرة بوليزيتش، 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 كسر العارضة بوليزيتش، جيبوا الصلاح. اخر كادر مع هدف في البرواز، يضرب الراس، خطيرة لامريكا، خط. ترجع الكرة لوك شو، حط الكرة رحيم، رحيم ولوك شو، لوك شو، هي هي هي، وضيعها الساكن. فيه كورة نشجع، الكرة الحلوة وكرة ممتازة لانجلترا اداء، وكرة مثل امريكا تفوق الان على انجلترا، ممكن بالجول، التسديده والدفاع، الاختيار المكاني، مش يحطها مكاني، يحطها مكاني، الكرة تمشي، كرة طويلة ملعوبة، يضرب الراس، برافو يا ماكواير. هذه هي قيمة هاري، هذه هي قيمة ماكواير، هذه هي إضافة هاري. هذا ديست ديست والهربة، انجلترا تلعب على التعادل، امريكا تحب تربح، والتسديده من بوليزيتش خطيره، يمشي الروت، يرجع بولي والديفيتش، بوليزيتش خرج كره خطيرة ولكن الدفاع، برافو الدفاع، برافو ماكواير. جريليتش، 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 حط الكره هذه خطيره، يلعب الكره راشفورد ضعيفه، حط الكره يا لوك، لوك شو، هذه خطيرة.